السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل والهنا والرزق والخير والبركة عليكم يا رب، على أولادكم وأزواجكم، على بيوتكم. قبل ما نبتدي كلامنا نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، يا أشرف وأكرم وأطهر خلق الله. اسمعوا يا حبايبي، أكيد انتم في بعضكم شاف وسمع البث بتاع المستشار أكرم سلام لما دخلت واحدة متابعة وبتسأله قضية الأخت نور حضرتك عملت فيها ايه؟ وصلت لإيه؟ طبعا هو طلع رد واتكلم وقال أنا يعني ما كنتش عايزة اتكلم لغاية دلوقتي، لغاية اللي هو يعني يعتبر ان هو لسه بيجمع شوية حاجات كده هوت ومنتظر هيطلع، بس طلع وبين شوية حاجات من ضمنها حاجة أساسية جدا. التهديد اللي كان بيجي للست دي، التهديد كان بيجي عبارة عن شتايم وألفاظ قذرة قذرة. مين بقى؟ مين اللي كان بيشتمها وبيهددها؟ ده يا جماعة شاب اسمه عمار دوت ابن واحدة متابعة عادية خالص خالص خالص. هو كان ملوش علاقة بالقصة والمشاكل ديت. لكن اللي حصل، احنا طبعا سمعنا عن الجروب اللي كانت فيه الست جميلة نورة، طبعا ريري، في كذا قناة برضو معاهم. ولما حصلت مشكلة الجروب دوت اتفركش، وهم كانوا بيطلعوا مع بعضهم، وكل واحدة بتنزل صور، وكل واحدة بتنزل صور واللي تنزل فيديوهات لنفسها. يعني كانوا كلهم عبارة عن اخوات في قلب بعضهم، وما كانش حد مدي اخوانا. لكن طلعت فيهم واحدة خاينة عندها قناة مش لازم اقول اسمها، خلاص. فالست ديت هي اللي طلعت الصور، والست ديت هي اللي زقت. يعني كانت المشكلة من البداية مع الست دي اللي هي صاحبة القناة، وما كانش ليها اي علاقة ابدا الست ام عمار بالمشكلة، لان هي متابعة عادية. لكن الست صاحبة القناة زقت الست ام عمار في المشكلة، وتشابكوا مع بعض طبعا بالفيوزات وحصل كلام وحصل مشاكل. فابنها دخل في الموضوع على اساس ان الست نورة تشابكت مع الست التانية، طبعا لان الست التانية اللي هي ام عمار صاحبة القناة التانية زقتها على مين؟ زقتها على نورة، فشدوا مع بعض. فابنها لما سمع الشد دوت والشد والجذب، ابنها دخل في الموضوع، ابتدى يشتم من غير ما يفهم اساسيات الموضوع اصلا، والموضوع رايح فين او جاي على فين. وطبعا طلعت لنا ست شخيرة بقى بالقناة بتاعتها اللي اتحذفت بعد كده. طبعا كان لازم الست نورة تحذف لها القناة في قلة الأدب والسباب اللي هي شافته منهم. فأنا عايزة أقول للولد، أنا سامعاك إن أنت بتقول إن أنت يعني في هندسة. أنا عايزة أقولك يا ابني أنت كده دمرت مستقبلك. سامعني؟ انت اتكلمت كلام كتير جدا وحاجات انت مش فاهم فيها شيء. يعني انت بتقول انا ليا ناس هناك في السعودية ويقدروا يعملوا ويسووا. لا يا بابا، ده لا انت ولا الناس اللي من طرفك. الناس، طب قول لحد بس يوصل لها، يقول لها اي كلمة حتى في التليفون، اقسم بالله صدقني والله العظيم ما بدافع. لكن يا ابني عارفة الموضوع، لا هتقول محامي زي عندنا في مصر، ولا هتقدم بلاغ عادي. ده بس لو رفعت سماعة التليفون، انا حصل معايا واحد اتنين تلاتة، هيجيبوا الناس اللي بيهددوها او بيشتموها وهي قاعدة في بيتها. والله يا ابني ما حد هيعرف عنهم حاجة، صدقني انا ما حدش هيعرف عنهم حاجة. فكر بس، قول كده هوت لواحد، قول له بس الست ديت عملت كذا كذا، ويعرف ان هي، وهيعرف ان هي سعودية، هيقول لك لا يابا بعدني، معلش انا ماليش دعوه بالقصه دي، لانه فعلا هيتنفي. الولد اهله مش هيعرفوا عنه اي حاجه، لان دوت تقطيع اعراض. انت معلش القانون السعودي غير القانون المصري اطلاقا، انسى المواضيع ديت كلها. وانت بتقول لو جنبي في مصر هروح لها؟ لو هي مين؟ لو هي سعوديه يعني، حتى لو جنبك في مصر هتروح لها؟ انت مفكر ان السفاره بتاعتها هتسيبها لك؟ ده الدنيا يا ابني هتقوم عليها. انت سفارتنا احنا مش هتقدر تقف جنبك، قانوننا احنا ماشي، الشرطه بتاعتنا مش هتقدر تقف جنبك، ده هيجيبوك انت اصلا يرموك في الحبس. انت عارف يعني ايه واحده سعوديه؟ واحده سعوديه تتسب في بلدها او بره بلدها؟ انت ما تعرفش.
طب انت دلوقتي جربت، وانا بقول لك صدقني انت كده بتضيع نفسك وبتضيع مستقبلك. انا مش عايز اقول لك مستقبلك ضاع، انا ما تمناش بجد، لكن اللي جاي ربنا يعديه على خير معاك. خلاص. وعايزه اقول للست والدتك، هي ورطتك تورطه كبيره جدا، هي والقنوات اللي حواليها. والله العظيم يا ابني ورطوكوا. انتم متابعين، المفروض لا ليكم في الطور ولا في الطحين، مالكمش دعوه باي مشاكل خالص. اللي يدخلك، اللي يورطك، اللي يورطك. الموضوع دلوقتي خلاص وصل لقضيه، فربنا بجد يستر عليك. وانا لو الاخت نرسه معاني، انا بالله عليكي الولد دوت يعني، انا عايزه اقول لك معلش معلش معلش، الولد ده فعلا هيضيع مستقبله، بالطريقه دي هيضيع مستقبله. فربنا يعديها على خير، واتمنى ان امك تطلع تتكلم، توضح، تقول اي حاجه، تعتذر حتى للست. يا ريتها تعتذر حتى للست عشان مستقبلك. نرجع بقى للست اللي هي محراب الشر في الموضوع دوت برضو، طبعا بناء عن تخطيط الست زوزو للست مين، للست شخيرة. محراب الشر في الموضوع كله طبعا دلوقتي معانا، واللي ظاهرة قدامنا على الشاشة واضح جدا، اللي هي الست مين، الست شخيرة. الست شخيرة طبعا لما طلعت واتكلمت وعملت خطاب التنحي بتاع دوت، ان هي تنحت عن الكنبة المعفنة النتنة اللي هي بتقعد عليها. تمام. حضراتكم انا عايزه اقول لكم على حاجه واضح جدا جدا. طبعا احنا سمعنا الفترة اللي فاتت، معلش انا هتشعب معاكم في مواضيع كتير، عايزاكم تركزوا جدا جدا معايا. واللي يقوم يشرب له كوباية نسكافيه، يشرب له كوباية قهوة كده ويقعد معايا بقى عشان يظبط دماغه كده. طبعا الفترة اللي فاتت احنا شفنا مين طالع بيتكلم كل شوية، وهو يعتبر حمامة السلام وحمامة الوصل اللي عايز يوقف المواضيع دي كلها. مين؟ مافيا، صاحب قناة مافيا. اللي احنا عرفناه الفترة اللي فاتت وشفناه ان هو بيتواصل مع مين، مع الست زوزو والست شخيرة. خلاص. هو طبعا طلع مسك الست شخيرة كدهوت على جنب، او مش على جنب، هو طبعا وضح لنا ان انا كلمتها كتير مرارا وتكرارا ان هي تبعد عن الموضوع دوت. طبعا هو قال ان الست طلعت قبل ما يطلع المستشار، لا قال انت كنت عارف كل حاجة طبعا، وطلعت وضحت لنا كل حاجة. طبعا خافت لان هو طبعا نصح الست شخيرة وقال لها انت مش قد المستشار، والافضل تبعدي وتطلعي تتكلمي الناس كلمتين. طبعا هي طلعت وقالت كلمتين خايبين جدا، ما دخلوش حتى طفل عقل عيل صغير، لما بتقول انا بعدت عن الموضوع علشان الموضوع طول قوي والموضوع بقى مقرف وان هي خلاص هي زهقت من الموضوع، وكلام كده هو اصلا ملوش اي فايده. ده هنا زي ما قلت لكم لو قعد العمر كله معاها هتقعد، لان ده بيدخل لها ربح ويدخل لها كمان دعم. بيدخل لها دعم يا جماعه. خلاص. فهي قال لها ان انت ابعدي قبل ما تيجي الفاس في الراس. فهي جريت، لان طبعا هي لو دلوقتي هي معاها مافيا واقف جنبها وشايفه ان مافيا دوت برضو صديق للمستشار وممكن يسمع له كلمتين، لكن لا، لقت مافيا دوت اول واحد اللي بيقول لها ابعدي، انت مش قد المستشار، انت مش قده. معنى كده ان هو مش هيقدر يعمل لها حاجه مع المستشار في الحاجات اللي هتحصل بعد كده، لان فعلا يا جماعه انا باكد لكم اللي هيبقى بعد كده يعني ده احنا بنجهز له، بصراحه احنا بنجهز له من دلوقتي. خلاص. اللي هيحصل بعد كده بلاوي ومصايب وكوارث. فهي فعلا ابتدت ان هي تلحق نفسها. بس انا عايزه اقولك انت لحقتي نفسك، بس هو مش هيسيبك، انا عارفاه ماشي، عارفاه من فيديوهاته، بسمع له بصات كتيره وبسمع له فيديوهات كتير، يعني لما بيمسك حد ما بيسيبهوش. فانسي بقى خلاص، فانتي عشان تترحمي شويه حتى يا ست شخيره، لا عشان تترحمي بس بصي اقعدي لك على الكنبه النتنه دي. صدقيني انا عندي نفس اللون بتاعك، بس اللون عندي مزهزه. خلاص. والله العظيم قرفت منه، اقسم بالله العلي العظيم انا قرفت منه والله، لدرجه انا بفكر اجيب قماش واغير واعمل هلم قرفانه. انا بقيت بحط عليها دلوقتي ملايات سرير، لان كل ما بشوف الكنبه النتنه اللي انت قاعده عليها ديت بعرف والله العظيم يا جماعه لو صورتها لكم دلوقتي، والمصحف قسما بالله نضيفه ومزهزهه وحلوه والطقم جميل، بس انا قرفت بسببها لان نفس اللون، بس هي عندها مجرب وانا عندي بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله.
فهي بترجع للست يا جماعه. المهم نرجع لموضوعنا تاني. فانا عايزه اقولك يا ستي يا شخيره، صدقيني ارحمي نفسك خلاص، وخليكي دلوقتي شوفي الروتينات اللي انت بتعمليها والحاجات اللي انت بتعمليها عندك على القناه، وروحي نضفي الحيطه اللي احنا علمنا لك عليها قبل كده، نضفي الكنبه، نضفي السراير، اغسلي ظبطي، دخلي روتينات كده هوت عندك في فيديوهات، وانسي بقى اللي انت كنت شغاله عليه. محدش هينفعك، ولا الداعمه اللي انت بتفكري فيها ديت الست اموله، صدقيني قسما بالله ما حد هينفعك، ولا الست زوزو هتنفعك. كل واحد بص هيحط ديله في اسنانه وهيقول يا فقيق. بس في نقطة مهمة عايزة اقولها لك، اوعي تطلعي وتقولي انت مش خايفة، او بتبيني للناس ان انت مش خايفة. لا انت خايفة، واللي وراكي كمان الركلام اللي انت مطلعيهم وراكي دولت برضو كلهم خايفين. يعني زي البت اللي كانت منزلة كده هوت صور للاخت نورة، تمام، جريت بعد بس المستشار الفجر نزل الفجر البس، جريت راحت مسحت صورها، حذفتهم من عندها من على القناة والفيديو اللي كانت منزلة عليه صور نورة، وراحت حطت صور مين؟ صور ريري. يبقى خفتوا ولا ما خفتوش؟ ردوا، خفتوا ولا ما خفتوش؟ لا خفتوا وخايفين ومرعوبين. بس اوعوا تطلعوا وانتوا يعني خايفين بس طالعين بتقولوا لا احنا مش خايفين. الله والله خايفين، وربنا خايفين. ايوه طبعا خايفين من المستشار واللي يعملوا فيكم. صح ولا مش صح؟ خايفين انتي بعدتي، خايفه. الركلام اللي وراكي بعد، مسح الصور، خايف. انتوا كلكم خايفين، حتى الكبيره بتاعتكم الست زوزو خايفه، حتى اللي بتدعمكم هتبقى خايفه، لان مش هتقدر. الموضوع هيوصل لاكبر ما في تخيلها. الموضوع مش هيبقى فيديوهات وبسات بتطلع، لا الموضوع هيبقى اواضي يا جماعه، هيبقى اواضي. اللي خايف على كرامته خايف على سمعته يبعد خالص عن الموضوع ده، لان الموضوع ده هيشمل حاجات كتيره قوي. فديت نصيحه، اللي عايز يبعد، اللي عايز يلتزم ويحترم نفسه، انتوا حرين. واحنا قاعدين بنعمل فيديوهاتنا وبنشتغل بس، وبراحتكم. طبعا المهم في الموضوع برضو عندي ديت انا نفسي يكون المافيا، صاحب قناة مافيا الاستاذ مافيا يكون بيسمعني خلاص. دلوقتي حضرتك انا بس بداية الكلام هقولك كده هوت جملة، هقولك اللي على البر عوام، اسمعها مني الكلمة ديت واعقلها. دلوقتي انا عايزة اعرف حاجة، انت دلوقتي تتواصل مع الست زوزو، تواصلت مع الست شخيرة عشان خاطر المواضيع اللي شغالة، طب تمام. ودلوقتي باين من فيديوهاتك ان انت بتتكلم بتقول ان انت يعني ان انت بتصلح. طبعا جزاك الله كل خيرا، يعني انا اتمنى لك بصراحة الخير وجزاك الله كل خير. يا جماعة الناس السعيدة بتبقى رجالة وطيبة، يعني ممكن توصل اللي قدامهم يشوفهم دولت ممكن يقول ايه الهبل اللي هم فيه ده، لكن هي فعلا طيبة على سذاجة على نية طيبة. عايزة اقول ان هو فعلا يعني نحتسبه عند الله بني ادم بصراحة على خلق. خلاص دي نقطة يعني مش عايزين ننساها. لكن عايزة اوضح لحضرتك نقطة معينة جدا. انت دلوقتي بتطلع بتتكلم، عندك يعني الفيديوهات بتاعتك كتيرة جدا ان انت طالع بتتكلم وبتقول انت تواصلت مع الست زوزو، تواصلت مع الست شخيرة واتكلمت وحصل ووصل، وبتحكي كل التفاصيل اللي حصلت، تمام، وان انت طالع عشان تصلح ما بينهم وعشان تصلح الاخوات مع بعض. طبعا جزاك الله خيرا، وانا اتمنى تعمل كده فعلا وتوصل ان انت تصالحهم كلهم مع بعض، ويبقى في فعلا بينهم حب، ويا ريت يتنسي القديم والكره والعداوة اللي وصلتها الست زوزو قلب كل واحدة في اخواتها. انا اتمنى بجد والله العظيم يا جماعة اقسم لكم بالله، اتمنى ان هم فعلا يرجعوا اخوات وفعلا يكونوا بيحبوا بعض من قلبهم. انا عارفة الست حلمية طيبة هتنسى، الست كمان حنان طيبة هتنسى، لبنى اختهم برضو بنسى اسمك مش عارفة ليه، دينا، دنيا، رانيا، خلاص. طبعا اخوهم دلوقتي طبعا حمادة كذلك،
اتمنى ان انتوا كلكم ترجعوا وتحبوا بعض. لكن في حاجة يا استاذ مافيا عايزة اقولك عليها. طبعا زي ما قلت لك ما تنساش المثل اللي انا قلته لك، اللي على البر عوام، اللي على البر يا ابن الناس عوام. لما ست زوزو دلوقتي سايباك ان انت بتصلح وبتتكلم في المواضيع، سايباك ليه؟ طب ما عندها كان اخوها طلع واتكلم وكان بيصلح وتواصل معاها كتير وحب ان هو يوقف مهزلة الفيديوهات، لكن هي مستمرة. هي مستمرة. هو يمكن وقف لها، بس قبل كده كانت طالعة عشان تتكلم وقفه، لكن قبل كده الفيديوهات كلها تلقيح، وبعد كده الفيديوهات برضو كلها تلقيح. حضرتك مش ملاحظ ولا ايه؟ تمام. يعني حضرتك ما قدرتش ان انت توقف عن التلقيح اللي هي بتعمله. خلاص. طيب هي ليه ما سمعتش اخواتها بتسمعك انت؟ دي بتتواصل معاك انت كتير. طبعا او في بينكم كل احترام. انا طبعا ما اقدرش ان انا اقول زوزو ديت ست مش كويسه او انت راجل مش كويس، لا. انتم الاتنين في حته. طبعا انتوا الاتنين محترمين جدا، بس انا عايزه اوصل لك وجهه نظري وبقول الكلمتين دولت للناس اللي بتسمعني. واحيانا في ناس دماغها بتتركب شمال، ممكن تاخد المواضيع في ناحيه شمال. انا ماليش علاقه بيها، انا ماليش علاقه بيها ومش قصدها يا جماعه. انا بقول لكم الاتنين دولت على خلق، لكن في سلوكيات معينة اللي بتحصل بين الاخوات ديت اللي مش حلوة، والصفار والحقد والقناة اللي بتترفع والقناة اللي بتنزل وحاجات كلها كلام مش حلو. واللي فلانة ديت اختي ديت اخدت رزقي وفلان اخد رزقي، لا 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 لا. هي لغاية دلوقتي ما تعرفش ما وصلهاش ان ربك هو اللي مقسم الارزاق، والارزاق دي بايد ربنا. تمام. وخلي بالك انت دلوقتي لو في الطالع هتيجي في مرة واحدة الدنيا هتهبدك صدقيني، وهتتهبدي هبدة جامدة وكبيرة قوي مش هتقدري عليها. يعني انت المفروض تعملي حساب للزمن يا ست زوزو، تعملي حساب للزمن. الزمن اللي هو ايه؟ لو انت قناتك ديت وقعت، اختك اللي قناتها هترفعك معاها. بص للنقطة دي، بصلها. يعني انت دلوقتي بتقولي انا دخلتهم وعملت لهم قنوات وبقى لهم مصدر رزق. طيب ماشي يا ستي، ربنا يجازيك عنه خير. بص انت بقى بعد كده، يعني انت مهما كنا احنا في الطالع بيجي علينا وقت بنرجع تاني في النازل، لان كل طير ما ارتفع الا كما طار وقع. بص للنقطة دي، اللي انت رفعتيها ترجع تسندك. وانا متأكدة بعد الغل والحقد اللي انت وصلتيه للناس وللمتابعين ولاخواتك، ان اخواتك مش هيسيبوك لو قناتهم اترفعت وبقت اعلى منك او على مستواك الحالي. على العموم ما علينا، نرجع تاني للاستاذ مافيا. عايزه اقولك يا استاذ مافيا، انت ما فكرتش في الحاجات دي كلها ليه؟ انت ما فكرتش ايه اللي مخليها تستمع لك قوي؟ ايه اللي مخليها معاك وان انت بتتكلم معاها وبتنزل عندك على القناه كل شويه؟ استاذ مافيا، انت في عندك داعمه، وداعمه تقيله جدا. عايزه اقولك على حاجه، ان هم سايبينك بتتكلم معاهم كده، الناس ديت حاطين عينيهم على الداعمه اللي عندك. وانا بقولها لك، قلت لك اللي على البر عوام. خلاص. يعني الست ديت لو بتقبل منك النصيحه وماشيه معاك في طريق الصلح، لا يا بابا صدقني، وبكره هتشوف وتتاكد من الكلام اللي انا بقوله لك. هي بس لغايه ما توصل لها الداعمه اللي عندك، وانا مش عايزه اقول اسمها ايه. خلاص. لان هي برضو ست تحترم. الست ما عملتش اي حاجه، اي قناه بيتمنى لها ان هي يبقى عندها داعم فعلا يرفعها. فالست ما عملتش حاجه وحشه، بالعكس هي واقفه معاك وبتدعمك، بتدعم لك القناه. دوت اللي انا عايزه اقوله لك. عينيها على الداعمه اللي عندك لغايه ما تسحب الداعمه اللي عندك. بعد كده هتقول لك اسفه، يعني مش عايزه اقولها، انت فهمت المثل اللي انا عايزه اقوله لك. بعد كده مش هتشوف وشها، بعد كده هتقلب عليك بعد ما تكون سحبت الداعمه اللي عندك. اللهم بلغت اللهم فاشهد، وانت حر. انا نصيحة نصحتها لك يا ابن الناس، اصلح في الخفة، بلاش في العلن. خلاص. هتعمل حاجة كويسة مش لازم تطلعها دلوقتي قدام الناس على القناة. مش لازم تطلع زوزو كل شوية عندك. مش لازم تقول انا عملت ايه مع زوزو كل شوية. مش لازم تقول انا عملت ايه مع شخيرة كل شوية. الاتنين دولت باصين للداعمة اللي عندك. الاتنين دول باصين للداعمة اللي عندك. انت حر، انت حر. خلاص. على العموم انا حذرتك، ولقد اعذر يا ابن الناس من انظر. خلاص. وانت على العموم براحتك.
دلوقتي يا جماعة اللي معايا في الفيديو وصلنا للنقطة ديت مع بعضينا كلنا كده، يبقى خلاص الفيديو انتهى. ما تنسونيش باللايكات بتاعتكم الجميلة، تعليقاتكم اللي بحبها قوي وبنتظرها، بجد بنتظرها والله. وما تنسوش كمان اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس، واللي ما فعلش زر الجرس يفعله يا حبايبي، خلاص عشان يوصل لكم كل جديد، والجديد دايما معانا ان شاء الله يبقى جديد. يلا اقول لكم ايه، في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي ما ننساش حلمية داود ايه، سفيرة الريف المصري، ما تنسوش لازم تنزلوها لي في التعليقات، حلمية داود سفيرة الريف المصري.